السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إونيفير. في هذا الفيديو سوف نتكلم دائما عن جديد بلجيكا، ولكن قبل أن أبدأ هذا الفيديو أتمنى لكل من دخل أول مرة قناتي أن يشترك بها ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير. كما قلت سابقا في فيديو سابق أن المفوضية الأوروبية يعني الكوميسيون أوروبيان قد دعت الدول الأوروبية إلى فتح حدودها مع الدول التي توجد خارج أوروبا avec les pays tiers، وكان من بينها لائحة تضم 15 دولة، من بينها المغرب الجزائر وتونس وكذلك دول أخرى. ولكن حسب بعض المعلومات التي أعلنت اليوم فإن بلجيكا ترفض فتح حدودها لهذه البلدان إلا للضرورة. مثلا ترفض فتح حدودها مع المغرب الجزائر وتونس وغيرهم من البلدان التي كانت موجودة على اللائحة التي ذكرتها سابقا، لأن بلجيكا حسب المصادر التي ذكرت هذا الخبر تقول بأن هذه الدول ما زال المرض فيها غير مستقر، وهي أيضا ترفض فتح حدودها مع الدول التي لا تقابل هذا فتح الحدود بنفس الطريقة. مثلا المغرب، العديد من الدول الأوروبية رفضت فتح حدودها معه لأن المغرب ما زال يغلق حدوده، وكذلك الجزائر ما عدا تونس التي بدأت بفتح حدودها منذ 27 من شهر يونيو. كذلك إسبانيا فقد لم ترغب فتح حدودها مع المغرب والجزائر، لأنها ترى بأن هذين البلدين لم يعامل إسبانيا بنفس الطريقة، لأنهم ما زالوا يغلقان حدودهما في وجه القادمين من إسبانيا. لذلك إسبانيا ألغت قرار فتح حدودها مع هذين البلدين يعني المغرب والجزائر. وكذلك ألمانيا لا ترغب بفتح حدودها أيضا مع المغرب، لأنه تجد أن المغرب لا يعاملهم بالمثل، لأنهم قد أقروا فتح حدودهما الخارجية ابتداء من الأول من يوليوز، ولكن ما أنهم وجدوا أن المغرب والجزائر لم يفتحا إلى حد الآن حدودهما، فهما أيضا رفض فتح حدودهما إلى أن يأتي الخبر الأكيد من المغرب بأنه سوف يفتح حدوده في وجه القادمين مثلا من ألمانيا وإسبانيا. هذا ما سنراه في هذا الفيديو. de voyage de la rue Marie-Christine, les destinations les plus demandées sont le Maroc ou la Tunisie. La plupart des réservations ont été faites avant le confinement, mais les clients sont optimistes. Où est-ce que vous partez en vacances? Pour la Tunisie, sur Tunis. Et vous allez pouvoir partir? Normalement. On va voir encore. Pas si sûr, en tout cas pas depuis la Belgique. Notre pays va en effet maintenir la fermeture de ses frontières avec 15 pays, pourtant considérés comme sûrs par l'Union européenne. Dans la liste, la Tunisie, mais aussi le Maroc. Conséquence, les voyages non essentiels y sont interdits. Une mauvaise surprise pour ce voyagiste. On va ouvrir le mois prochain parce que là, vu que la plupart de notre clientèle est basée sur la Tunisie et le Maroc et un peu d'Espagne, à mon avis, il faut qu'on ferme, tout simplement. Une décision qu'il ne comprend pas, d'autant que beaucoup de ses clients, nous dit-il, espéraient bien pouvoir partir cet été. Notre plus grosse clientèle, c'est pour le Maroc, et les gens vont être très déçus parce que c'est des gens en fait qui retournent vers le pays d'origine, où il y a la plupart de leur famille, où il y a les parents. Donc ça va être, on va avoir beaucoup de déçus. Mais la situation n'est pas figée. La liste des pays concernés est réévaluée régulièrement. فكما قلت سابقا في فيديو سابق بأن إسبانيا قد ظهرت بها بؤرة جديدة في منطقة تابعة للمنطقة الكتالونية. فقد تم اجتماع هنا ببلجيكا، اجتماع مصغر لمجموعة من الوزراء لدراسة احتمالية عمل حواجز أمام السفر إلى إسبانيا، ولكن اتفقوا على أن لن تكون هناك أي حواجز بالنسبة للقاطنين بلجيكا الذين يرغبون بالذهاب إلى إسبانيا، ولكنهم رأوا بأن بلجيكا لن تفتح حدودها إلى الدول التي تمت اتفاق عليها من طرف المفوضية الأوروبية. الدول يعني 15 دولة التي لا تنتمي إلى القارة الأوروبية مثل المغرب الجزائر وتونس، لأن بلجيكا ترى حاليا بأن هذه الدول لا تسيطر بشكل كبير على هذا المرض ببلادها. لذلك ترفض بلجيكا فتح حدودها الخارجية مع هذه الدول التي لا تنتمي إلى أوروبا، لكنها تسمح بالقاطن بلجيكا الذهاب إلى إسبانيا رغم أن بؤرة جديدة ظهرت بإسبانيا. يعني بالنسبة لبلجيكا فهي تقر أنها لن تفتح حدودها الخارجية مع البلدان التي تم الاتفاق عنها خلال اجتماع وزراء الخارجية
وزارة خارجية الدول الاتحاد الأوروبي الأسبوع الماضي، فهي لن تفتح لهم حدودها، لأنها ترى أن 9 دول من 15 من هذه الدول التي ذكرت في هذه اللائحة ما زالوا لم يسيطروا على هذا المرض، وترى أن 6 بلدان من هذه اللائحة من بينهم المغرب والجزائر لا يعاملون القادم من بلجيكا بالمثل، لأنهم ما زالوا يغلقون حدودهم. لذلك هي ترفض يعني فتح حدودها ابتداء من فاتح يوليوز للقادمين من هذه البلدان، بما أن البلدان كالمغرب والجزائر لم تفتح بعد حدودها، فهي تعاملهم بالمثل، يعني ليس هناك نفس الطريقة، لأنها إذا فتحت حدودها والمغرب لم يفتح فهي ترى بأن المغرب يرفض استقبال البلجيكيين ما دام أنه ما زال يغلق حدوده، لذلك هي ترفض أيضا فتح حدودها إلى حد الآن. Il y a des pays qui ont une autre politique que la nôtre. Je prends le cas des Pays-Bas où il y a manifestement 0 restriction, donc par rapport à la liste des 15 États retenus. La France prévoit des restrictions, l'Allemagne prévoit des restrictions, la Belgique aussi. Chez nous, c'est évidemment très strict. Je pense aussi que par rapport aux efforts qui ont été consentis par la population, par rapport aux Belges qui vont rester ici sur le territoire belge et qui vont uniquement, par exemple, voyager en Europe ou uniquement en Belgique, on a vraiment fait jouer le principe de précaution. Mais c'est vrai qu'il y aura des contrôles, pas aux frontières nécessairement, mais des contrôles aléatoires pour faire en sorte de veiller à ce que ces mesures soient d'application et soient respectées. فهذا الاجتماع الوزاري تم المصادقة عليه بأنه لن يتم فتح حدود بلجيكا حاليا، ويمكن دراسة هذه الاحتمالية مرة أخرى حتى يروا إذا كانت هذه البلدان تستحق أن تفتح لها بلجيكا حدودها الخارجية. كما أن بلجيكا تقول بأن رغم أن المفوضية الأوروبية قد أقرت فتح حدودها لبعد فتح حدود الأوروبية لبعض هذه الدول، إن مجموعة من الدول لم تعمل بالمثل مثل المغرب والجزائر، لأنهم ما زال يغلقان حدودهم. كما أن مجموعة من الخبراء هنا ببلجيكا الذين يتابعون تطور هذا المرض ببلجيكا أكدوا على السلطات البلجيكية أن تنصح السياح البلجيكيين ألا يذهبوا إلى هذه المناطق بإسبانيا التي ظهرت بها هذه البؤر من هذا المرض حتى لا يصابوا بالعدوى. وكذلك سوف يكون غدا يوم الثلاثاء اجتماع لوزراء الصحة بمختلف المناطق البلجيكية، يعني وزير الصحة للمنطقة بروكسل ووزير صحة المنطقة الفلامانية ووزير الصحة الخاص بالمنطقة لاوالوني. سوف يكون هناك اجتماع بينهم ليحددوا أنه على العائدين من إسبانيا أن يعملوا يعني حجر، وسوف يتفقون على التدابير اللازمة التي سوف تفعلها كل منطقة حسب ما تقترحه هذه المنطقة، وسوف يتم المصادقة على هذه التدابير يوم الأربعاء حتى يتجنب يعني رجوع العدوى إلى بلجيكا، خصوصا الذين يذهبون إلى إسبانيا ويعودون منها بعد أن ظهرت به هذه البؤر الخاصة بهذا المرض. هذا ما سنراه بهذا الفيديو. Il a été décidé de reconfiner une zone certes limitée, mais enfin il y a quand même un reconfinement. Et bien c'est pour ça qu'on passe en feu orange, pour attirer l'attention des personnes qui voudraient se rendre en Espagne, que des mesures particulières pourraient être prises. Ce matin, dans l'avion, tous les passagers ont reçu un document sanitaire de traçabilité. Mais le risque serait faible pour les autres voyageurs. 3 personnes ont transité par la province de Lérida, aujourd'hui confinées. Elles sont invitées à s'isoler et à être testées. Elles sont peut-être passées dans la zone, encore faudrait-il qu'elles aient vraiment eu un contact intense, c'est-à-dire plus de 15 minutes, comme on le définit, à moins d'1,50 m de quelqu'un, ce qui n'est pas forcément le cas. Deuxièmement, parce que dans l'avion sont prises les précautions du gel hydroalcoolique à l'arrivée dans l'avion, du masque qui est porté en permanence. Lérida en Espagne, des foyers au Portugal. Dans plusieurs cas, les zones ne sont pas touristiques. Le risque de propagation est faible. Le vol de ce matin aura permis de révéler des failles. Ça a permis de se rendre compte qu'on n'avait peut-être pas préparé les formulaires multilingues comme ils devraient exister, juste à remplir en fonction de la zone en question, qu'il faut un système pour que le généraliste puisse, en fonction justement, on a visité une zone à risque, de faire un prélèvement qui ne soit pas facturé aux patients, que l'on puisse trouver peut-être un système pour mieux prévenir les gens qui partent par les voies de type routière, par exemple, qui reste un point faible par rapport à l'avion. À l'heure de reconfinement partiel, il n'est pas question de renforcement de contrôle. يعني بالنسبة لبلجيكا فهي تقر أنها لن تفتح حدودها الخارجية مع البلدان التي تم الاتفاق عنها خلال اجتماع وزراء الخارجية
وزارة خارجية الدول الاتحاد الأوروبي الأسبوع الماضي، فهي لن تفتح لهم حدودها، لأنها ترى أن 9 دول من 15 من هذه الدول التي ذكرت في هذه اللائحة ما زالوا لم يسيطروا على هذا المرض، وترى أن 6 بلدان من هذه اللائحة من بينهم المغرب والجزائر لا يعاملون القادم من بلجيكا بالمثل، لأنهم ما زالوا يغلقون حدودهم. لذلك هي ترفض يعني فتح حدودها ابتداء من فاتح يوليوز للقادمين من هذه البلدان، بما أن البلدان كالمغرب والجزائر لم تفتح بعد حدودها، فهي تعاملهم بالمثل، يعني ليس هناك نفس الطريقة، لأنها إذا فتحت حدودها والمغرب لم يفتح فهي ترى بأن المغرب يرفض استقبال البلجيكيين ما دام أنه ما زال يغلق حدوده، لذلك هي ترفض أيضا فتح حدودها إلى حد الآن. وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية، وإلى اللقاء في فيديو جديد، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح أونيفير.